لما يكون بقى عندي الكوسة الكبيرة دي ومحتارة أعمل بيها إيه، وهي 2 كيلو ونص يا جماعة من الكوسة، وعندي كمان نص كيلو بتنجان زي ما انتوا شايفين كده، ونص كيلو من الطماطم، وعايزة أعمل لهم غدا. تعالوا بقى نعمل النهاردة أحلى غدا يا جماعة بالكوسة الكبيرة دي. الكوسة بتاعتي بقى بقسمها عندي نصين كده، وبعد كده هقورها معايا بالشكل ده بالمقورة، وبعد كده بروح عاملة عندي بحرف المقوار معايا بالشكل الطولي ده يا جماعة، بيدي منظر جمالي جميل جدا للكوسة، حتى بعد ما بتستوي بتبقى معاكي مميزة جدا ما شاء الله. شايفين؟ هتقولوا لي كمية الطماطم قليلة جدا على المحشي، لأن المحشي يعتبر كده 3 كيلو يا جماعة ما شاء الله. لا تعالوا بقى نعمل النهاردة تكات جميلة جدا لخلطتنا خطيرة ما شاء الله. شايفين بقى يا جماعة، أنا هنا دعكت عندي البتنجان معايا علشان قاسي شوية، وبعد كده بروح عاملة عندي بالمقوار بالشكل ده علشان يطلع معايا بكل سهولة ما شاء الله. شايفين حضراتكم التقوير بدون تجريح فيها ولا أي حاجة خالص. أخلص الكمية كلها ويلا بينا نعمل أحلى خلطة معايا. أول حاجة معايا طاسة سخنة بنزل فيها بزيت وبصلاية كبيرة متقطعة، أشوحها مع نص معلقة صغيرة من الملح ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسمر، وأشوحهم كويس جدا يا جماعة. أنا مش عايزاها تتحمر، أنا عايزة بس تدي تشويحة مميزة. وبعد كده بروح حاطة عندي تتبيلة الشطة أو هريسة الشطة يا جماعة اللي احنا عملناها قبل كده معاكم في الفيديو. شايفين يا جماعة بتنفع ازاي في وقت الزنقات. وبعد كده بروح بقى جايبة عندي ايه معلقتين كبار من صلصة الطماطم ونص معلقة صغيرة من البابريكا معايا ما شاء الله. هنا بقى بحط عندي البهارات بتاعتي، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسمر و7 بهارات، وكمان عندي الكمون ما شاء الله. بشوحهم كلهم كده مع بعض اللهم بارك. وبروح بقى ايه عاملة عندي عصير الطماطم فرماه في الخلاط، وانزل بقى بنص كيلو عصير الطماطم زي ما انتوا شايفين كده، واروح مزوداه نص كوباية صغيرة من المية. اظبط بقى عندي هنا ايه شوية حلوين كده من الملح، مقدار معلقة صغيرة كاملة من الملح. اسيبها تتسبك معايا بتبقى معايا بالشكل الجميل ده. شايفين حضراتكم سهلة ازاي؟ هنا بقى في الخطوة دي بنزل عندي بكيلو رز غسلاه مصفياه كويس جدا، عليها ربطة خضار واحدة من البقدونس يا جماعة. بقلب بقى احلى خلطه للمحشي جميله جدا يا جماعه اللهم بارك. شايفين حضراتكم هنا بقى بقلبها كويس جدا معايا، واتاكد ان الصلصه دخلت جواها كلها. شايفين حضراتكم لونها اتغير تماما بالصلصه ما شاء الله. هنا بقى بروح مزودة عندي معلقة كبيرة من الزيت، وكمان رشة صغيرة من الشطة. اللي مش حابب الشطة يستغنى عنها، مفيش أي مشكلة خالص، بس بتدي نكهة مميزة جدا للمحشي معايا النهاردة. وأقلبهم مع بعض كده معايا بالشكل ده. وهنجهز طبعا الصينية الفرن معايا، لأن المحشي هنسويه في الفرن يا جماعة، مش مجرد محشي عادي، ده محشي في الفرن. تعالوا بقى هنا جهزت عندي صينية الفرن الكبيرة، بروح حاطه فيها كيلو من البطاطس، وعندي بصلتين صغيرين مقطعاهم جوليان زي ما حضراتكم كده شايفين معايا، رشه بقى من الفلفل الاسمر والكمون والكزبره والسبع بهارات، ورشه كمان من السماق ما شاء الله. هنا بقى بزود عندي معلقه من صلصه الطماطم معايا. انا حطيت عندي معلقه كبيره من صلصه الطماطم، بس الصلصه خلصت. انا هعمل ايه؟ بروح مزودة مية على علبة الصلصة يا جماعة، وأنزل عندي بمية من الصلصة بالشكل ده، وأحط كمان عندي رشة من الملح معايا، وكمان شوية من الزيت، وأقلب بقى كل المكونات الجميلة دي مع شوية كده من مرقة الدجاج اللهم بارك. وعندي بقى إيه أرضية الصينية يا جماعة كده جاهزة مميزة جدا. يبقى المحشي جاهز معايا، وكمان خضار معايا بيستوي مع المحشي، هتبقى سفرة مميزة جدا معايا. بجيب بقى عندي هنا البتنجان مع الكوسة وأحشيهم بالشكل ده. أول حاجة أنا مش بملى عندي الكوسة ولا البتنجان، بس لازم تسيبي وسع كده من فوق علشان بيستوي والرز بيزيد معاكي. هنا بقى برص عندي في الصينية بالشكل ده، بتبقى طعمها مميز جدا. أنا عايزة أقول لكم من جمالها إن هي ما قعدتش اللهم بارك. شايفين حضراتكم دي بظبط عندي بقى كده الكوسة مع البتنجان معايا بالشكل ده، أخلص كل كمية الصينية وهتطلع صينية روعة جدا ومميزة ما شاء الله. وصدقوني الخضار اللي بيستوي تحت المحشي بيبقى طعمه مميز جدا ما شاء الله.
هنا بقى خلصت احلى صينيه محشي معايا، اللهم بارك. كان عندي شويه من الشوربه عيناهم في الفريزر، طلعتهم غليتهم معايا، وهنا بقى هسقي عندي المحشي بالشوربه يا جماعه. شايفين حضراتكم بسقيه بالشكل ده. بس حطيت الاول رشه من مرقه الدجاج على الكوسه معايا بالشكل ده، ما شاء الله. وادي بقى ايه الشوربه معايا مظبوطه جدا، بس هزود كمان مقدار مغرفه معايا من الشوربه. هنا بقى بروح حاطه عندي ورق فويل على الصينية بالشكل ده، والفرن بتاعي سخن جدا. لازم تقفلي الصينية معاكي تماما، مش تدخليها أي هوا علشان تستوي كلها سوا واحد. وأول ما بتطلع معايا بتبقى بالشكل ده. أنا حمرتها عندي في الشواية، اديتها اللون الجميل ده يا جماعة، وأحلى محشي بقى هتاكلوه، مميز جدا وحاجة كده اللهم بارك بجد، تستاهل إن انتوا تجربوها. ويا ريت كلكم تشتروا الكوسة الكبيرة دي، مش تستغربوا من حجمها، لا بالعكس بتطلع طعمها مسكر وحاجة كده ما شاء الله. شايفين يا جماعة البطاطس من غير طماطم عاملة ازاي، وبنص كيلو طماطم عملنا احلى صينية محشي كوسة مميزة جدا. اتمنى ان انتوا تجربوه، وبأقل التكاليف عملنا احلى غدوة النهاردة جميلة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.